البارتيسيب أهم مواضيع البي 1. إذا أنت طالب بي 1 فبنصحك تشوف الفيديو للأخير. بالبداية البارتيسيب هو تحويل الفعل إلى صفة. لما حول أنا الفعل إلى صفة فبكون أنا عم بوصف حال الشيء اللي عم بحكي عنه. بالعربي لما أقول شخصا ماشيا معناتها هو شخص يقوم بفعل المشي، يعني أنا وصفت حالته. كيف كان هذا الشخص؟ كان ماشيا. بالألماني عندنا البارتيسيب. البارتيسيب في منه نوعين، البارتيسيب 1 اللي هو اكتيف او فيه حيويه ونشاط، والبارتيسيب 2 اللي هو كان فعال وكان نشط وصل لحد معين ووقف. نبلش اول شيء بالبارتيسيب 1. قلنا انه البارتيسيب 1 هو اكتيف، يعني فيه حركه او فيه حيويه نشط، يعني انا عم بوصف شيء يقوم بفعل فيه حيويه ونشاط. فاذا انا بقول رجلا ماشيا بقول ein Mann der läuft. ein Mann der läuft، الرجل الذي يقوم بفعل المشي der läuft. طيب بدي احول هون فعل لوفن لصفة، بشيل فعل لوفن وبضيف عليه النهاية دي بصير laufend. والصفات باللغة الألمانية تصرف، يعني إذا بقول رجلا ماشيا بقول ein laufender Mann. ein laufender بالنهاية er ein laufender Mann. طيب بدي اساوي هي الجملة اكوزاتيف فبقول ich sehe einen laufenden Mann. لاحظ فعل laufen اللي حولته لصفة وصار laufend صرفته بهالحالة كاكوزاتيف فاخذت الصفة النهاية en. ich sehe einen laufenden Mann. طيب بدي احط هي الجملة بحالة داتيف. بدي اقول لنفرض انا اتكلم على الهاتف مع رجل يقوم بفعل المشي فبقول ich telefoniere mit einem laufenden Mann. لاحظ فعل laufen أخذ النهاية دي فصار laufend كصفة Partizip 1 وصرفته بحالة الداتيف صار ich telefoniere mit einem laufenden Mann. بنيجي للبارتيسيب 2 قلنا عنه انه هو باسيف، يعني شيء كان فعال ونشط ووصل لمرحلة ووقف عندها. مثال إذا أنا قدامي مي مغلية، يعني كانت عم تغلي ووقفت ما عادت عم تغلي بس لساتها مي مغلية فبقول عنها gekochtes Wasser. لاحظ فعل kochen بالماضي صار gekocht اللي هو الغليان. kochen gekocht، بجيب gekocht كصفة بعملها معاملة الصفة وبصرفها بهالحالة das Wasser بصير gekochtes Wasser. إذا بدي أحطها مثلا بحالة أكوزاتيف فبقول ich sehe gekochtes Wasser، يعني أنا أرى ماء مغلي ich sehe gekochtes Wasser. لنحط هاي الجملة بحالة داتيف. لنفرض أنا بدي أقول أنا أطبخ بماء مغلي فبقول ich koche mit gekochtem Wasser. لاحظ gekocht هون كصفة عملت معاملة الداتيف لأنه قلت mit ich koche mit gekochtem Wasser. ليش حطيت هون M للصفة ما حطيت N؟ لأنه المي هي شيء غير قابل للعد، يعني ما فيني أقول ich koche mit einem gekochtem Wasser، يعني ما فيني حط لها أداة نكرة، وإنما بقول ich koche mit gekochtem Wasser، يعني بضيف دغري النهاية M لأنه das Wasser والdas بالداتيف بصير dem فبقول ich koche mit gekochtem Wasser.